مجرد ما شاف اللايف والشرقية كلها بتهنيني وبتعمل لي باي باي وبيقولوا لي بنحبك طليقي. غار غار زي المرة اللي مش هينفع اقول اللفظ. اشتغلت في العطور ونزلت اشتغل والف بالبرفانات عشان خاطر اصرف على بنته وعلى الولدين اللي بهدلهم، متطلقة منه من 5 سنين. ما سابنيش لحظة غير لما دمرني نفسيا وانا عايشة معاه في ال10 سنين، وفي ال5 سنين اللي سبتهم فيه خلاني مجنونة من كتر استفزازه ومن كتر اللي كان بيعملوه فيا والضرب والعذاب. بقيت الضربة اللي ما بتموتنيش بتقويني وانزل واشتغل والف بالعطور وابيع عشان اصرف على ال3 عيال اللي اتحكم عليا ان انا اكون ام واب ليهم، من راجل باع قبل كده وراجل باع تاني مرة. خد مني 40,000 جنيه عشان يرضى يطلقني من 5 سنين واعرف ادخل بيتي اللي هو ملكي وباسمي كان قافله، ومكنتش عارفة ارجع. على ما اسمع الناس كلها في جمصة واخد مني 40,000 جنيه ناجي ابو قمر بنتي عشان يطلقني وطلقني من 5 سنين. قلت له لو نزلت بجناحات بترفرف من السما مش هرجع لك تاني. اتعاملت معاه وانا متطلقه عشان خاطر قمر بنتي كانت بتبكي بالدموع وتقول لابويا سايب ولاده اللي من الست الاولانيه، بنت عروسه عندها 20 سنه وولد عنده 18 سنه، عشان رشا يكلمها يكلم بنته قمر مطلقه منه من 5 سنين وبالاكراه عايزني ارجع. قلت له لو نزلت بترفرف مش هرجع. عشان اكلم بنتي لازم اكلمك انت واتعامل معاك انت، عشان اكلم الناس واللي حواليا وصحابك واهلك يبقى لازم ابقى بتعامل معاك انت. اتحملت وبقيت اديله اكل وابعت له واقف جنبه ويرجع تاني يشتمني وانا طلقته ويضغط في شرفي ويتهمني في ده وفي ده وفي ده وفي ده. دخلت كواي وعملت فيديوهات وتحملت شتيمتكم ليا وتنمركم عليا واتهامكم فيا في كلب عشان اقدر اجيب فلوس اصرف بيها على ال3 عيال الولدين والبنت. اتحملت اللي محدش شافه، جنني وخلاني رحت للدكتور النفساني وباخد مهدئات عايش عليها. رجع النهارده تاني يعيدوا تاني وعمل فيها نفس الكلام، بس اقسم بالله خلاص انا اللي استاهل ان انا كنت بتعامل معاه. انا بقول لك اهو وانا متطلقه منه عشان خاطر بنتي وعشان خاطر اسحب منه اي فلوس عشان خاطر بنتي، واقول لازم يكون لها اب. كفايه الاتنين الاولانيين عاشوا ما شافوش اب، ولا هو عايش ولا لما مات. ظلمتوني واتهمتوني في شرفي مع كلب وسكت عشان اتحمل عشان اجيب فلوس واعيش ولادي، بالرغم من ان انا اجدع ست ممكن تشوفها عينيكم. اشتغلت كل حاجه بشرفي وكرامتي عشان اصرف على عيالي، وهو مش سايبني في حالي، مش سايبني. مجرد ما شايف ان انا ناجحه وقدرت اوصل واجيب بيت واجيب عربيه من شغلي وكدي وتعبي، وهو فاشل سباك، معفن اخره ماسورة الخرا، عايز يدمرني باي طريقه. عارف ان انا ماشيه على المهدئات وابتديت اتعايش. قال لا، لازم ادمرها اكتر ما هي. بس مش انا الست اللي تتكسر، لان ابويا علمني ان انا ما اتكسرش، وطول ما انا عايشه هربي عيالي وهجوزهم وهكبرهم. بس انتوا لازم تعرفوا ان هي دي الحقيقه، لازم تعرفوا. منك لله يا ناجي، منك لله.